What's up شباب؟ اليوم كالعادة والعوايد رجعنا لكم بمسلسل تونسي جديد، وصحة شريبتكم بالطبيعة، ورمضان مبارك. باهي، حبيت كالعادة والعوايد نجاوب على commentaire من كومنتيرات الجمهور. باهي، ديما كبشتولي في حرام، في درا شنو، في درا شنو. يا اخي يا اخي، ديما كومنتيرات تجيني كامل الاكثرية الليبية والجزيرية. يا اخي احنا نعيشو كيكي la Tunisie، في la Tunisie نعيشو كيكي، واني الافلام نهبط فيهم لجماعة la Tunisie، معناه نهبط فيهم la عربي حصير، مش ليكم انتم، مش بالسيف معناه يا خويا باش تدخل تتفرج وتخلي لي commentaire، معناه تحب تفسر لي انت شيخ الاسلام، ما فماش كيفك، مفتي جامعة تولي لي. باهي، نتعديهم الفيلم من غير ما نطولوا عليكم في الكلام. Let's go. تحط هكا، هذا exemple، حاجه تحط ال boule نتاعها، تحط غاديك، تقعد تستنى 5 minutes، 5 دقائق. بعد خمس هذه دقائق مكينة. تنزل على ال bouton هذايا، ماركيلك في ال 10، راهي امورك مريقله، راهي واضحه. في ال 10. هاي في ال 10، تماركيلك في ال 20 راهي ça va pas، راهي ممسوسه، راهي كسره، راهي ماهيش bien. اذا ماركتلك في ال 30 راهي تحب تتمنيك، هذايا راهي عامله عمليه، d'accord. اذا شنو هي؟ في 15 مثلا ولا في 25؟ في ال 15 راهي bon، تو الناس مخلطه. في ال 15 معناها راهي juste حكان هذايا، لا اله الا الله، حاجه هذايا ربي ينصرنا، فهمتني، تكنولوجيا. oui، ما وقت التكنولوجيا الحديثة. وقت تيك تاك توا لازم، عرفت شنو هو؟ الرسمي. OK صديقي، هذايا هي ما فيها حتى شيء الحكايه كيما قلت لك. d'accord. يجي يستنبط. مش question شعب تونسي. اي ما يستنبط. مش انت وانا والشباب، خاطر الناس قبل باهي. شوف انت قبل لغتهم هما شنيا؟ لغة سورية في ليلة يا كتبان حسرة صداق. هذيك. يا حسرة. قديمة. صحيح صحيح.